أذكر مثل واقع من الوقائع اللي مرت بنا، عمارة كانت تباع بقيمة مغرية، فرق عن سعر السوق 30% تقريبا. بعد الفحص من قبل المشتري للعقار تبين وجود عيوب ذريعة في المبنى، ويحتمل الاضطرار إلى تصحيح المبنى بقيمة تزيد على المليون أو المليون ونصف ريال، وقد لا يمكن التصحيح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أكثر التعاملات في محيطنا في المملكة العربية السعودية، في مدينة الرياض، مدينة جدة، في سائر مدن المملكة، التعامل العقاري اللي هو البيع والشراء. تشتري عقار، تبيع عقار، تبيع أرض، تبيع فلة، تبيع عمارة، أرض تجارية، أرض سكنية. ونبه إلى عدة أمور وعدة تنبيهات مهمة قبل شراء أي عقار. ليش ننبه لهذه التنبيهات؟ لأن هذا الموضوع تتكلم فيه عن بيع وشراء بأثمان عالية، بمليون، مليونين، 3 ملايين، يعني ما هي مبالغ بسيطة، 1000 و1500 ريال ولا 500 ريال ولا 100 ريال، مبالغ كبيرة جدا. الأمر الآخر، الآثار القضائية المترتبة على العيوب العقارية أو على فسخ البيع إذا تم البيع، آثار ليست بالأمر اليسير. يعني أول شيء تحتاج تقيم دعوة، تحتاج إلى معاينة، أحيانا تحتاج إلى نزاع، تحتاج إلى إثباتات، تحتاج إلى خبير، يعني تفاصيل كثيرة أنت في غنى عنها لو ضبطت عملية البيع والشراء قبل أن تدخل في تلك العملية. التنبيه الأول قبل شراء أي عقار، اطلع وروح وافحص العقار ووقف على العقار بنفسك، وإن أوقفت شخص غيرك فلا توقف إلا وكيل لك تثق فيه وتعرف أنه شخص يفهم ويعي وش معنى العقار، وش معنى الموقع اللي وقف فيه. أنا الآن ما تكلمت معكم عن موضوع السعر والقيمة، أنا أتكلم عن المعاينة حتى تتحقق من صحة هذا العقار ومن سلامة هذا العقار. يعني مثلا في بعض العقارات تجي تمشي تتحقق منها، تكتشف أن العقار على وادي، تكتشف أن العقار فيه عيب، أن العقار فيه مشكلة في أطواله. فلذلك قبل أي عملية شراء وقف على العقار. فلان البائع ثقة، الوسيط ثقة، هذا ما يكفي، قد يكون الوسيط له نظرة تختلف عن نظرتك، لذلك وقف على العقار بنفسك. التنبيه الثاني، إذا اشتريت العقار تأكد أن الشخص اللي تدفع له الثمن هو الشخص البائع. يعني أحيانا العقار مشترك من 3 أشخاص، تروح تدفع الثمن لشخص واحد أو تحول مبلغ مالي قبل شراء العقار لشخص واحد، ثم تتفاجأ أن البقية يطالبونك بقيمة العقار، فلذلك انتبه. التنبيه الثالث، لا تدفع قيمة العقار إلا عند كاتب العدل. يعني بتدفع ادفع عربون، فجزء بسيط تعرف عليه الناس، أما أنك تدفع جزء كبير من قيمة العقار أو تدفع قيمة العقار قبل كتابة العدل، هذا خطأ كبير. العملية قد لا تتم، العقار قد يكون عليه مشكلة، العقار قد يكون فيه عيب، فلذلك إذا دفعت القيمة ستدخل في دوامة طويلة حتى تسترجع القيمة التي دفعتها للبائع أو للوسيط، فلذلك لا تسارع بدفع مبلغ أكثر من العربون. التنبيه الرابع، إذا كانت الأرض كبيرة أو كانت عمارة تجارية أو كانت عقار يحتاج إلى التحقق من التراخيص من الجهات المختصة، راجع الجهات المختصة وتأكد من سلامة العقار. يعني مثلا بتشتري أرض خام أو بلك يحتاج إلى تجزئة بطريقة معينة، لابد أنك تراجع الجهات وتتحقق من سلامة التراخيص الخاصة بهذا العقار إن كان له تراخيص أو إمكانية إصدار التراخيص قبل ما تشتري العقار حتى لا تدخل في مشكلة. وأحيانا قد يكون البائع حسن النية، لكن أنت دخلت في هذا الشراء وأنت لم تتحقق ولك مقصد لا يتحقق بهذا الشراء، فمن دورك أنك تتحقق قبل أن تتم عملية الشراء. يعني باختصار، أنا بائع أجي أبيعك هذا العقار، ما في عيب، أنت لك مشروع سين من المشاريع، ليس من المنطق بعد ما تشتري عقار تقول والله ما ضبط عليه المشروع. طيب أنت جيت ونقلت العقار ودفعت أنت الضريبة ودخلنا في ساعي ودخلنا في وقت وأخذت المال وتصرفت في المال، ثم تجي تقول لي المشروع ما يتم على هذا العقار، أنا ما ضمنت لك أن المشروع يتم. افترض أنك أنت المشتري تروح وتراجع وتتحقق. التنبيه الخامس، إذا كان العقار في إيراد ريع، يعني مثلا عمارة تجارية نقول قيمتها 5 ملايين وريعها 450 ألف ريال، من المهم أنك تتحقق من حقيقة هذا الريع. يعني على سبيل المثال أحيانا يكون هذا الريع ريع تخميني. يعني كيف تخميني؟ في مقيم من العقار ريعه بهذه القيمة، لكن حقيقة لا يوجد هذا الريع. أحيانا يكون هذا الريع للسنة الأولى لكن السنة الثانية والسنة الثالثة تختلف. أحيانا يكون الريع لعقد قديم، العقار تغيرت حالته والعقار ممكن يكون ريعه أقل، فلذلك تحقق من صحة هذا الريع وتحقق من أن المعلومات المذكورة معلومات صحيحة. التنبيه الآخر، إذا كان العقار فيه ورثة، البعض يجي ويتفق ويدفع عربون، يدفع جزء من القيمة، ما يعرف أن الورثة لهم إجراء خاص، لهم حالة خاصة، خصوصا إذا صار فيهم قاصر. لابد أنك تعرف أن القاصر هذا لابد فيه استئذان للمحكمة، وقبل ما تدفع أي ثمن لا يجيك واحد من الوكلاء يقولك ادفع وخلاص والموضوع عندي. ما في عندي، في إجراءات قضائية لابد تتخذ. إذا هم ورثة كلهم راشدين وليس منهم قاصر، فبالإمكان أن يتم الإفراغ عن طريق المحكمة، وكذلك لابد يكون معهم حصر ورثة، لابد يكون الجميع موافق، لابد يحضر الجميع أو وكيل الجميع ويكونوا موافقين على البيعة. يعني يجي واحد من الوكلاء يقول لا الموضوع عندي تدفع ثمن وتدفع للوكيل، ثم يجيك واحد يقول أنا أخذت، والثاني يقول أنا ما أخذت، والثالث يقول لا القيمة غير صحيحة. لا تدخل نفسك في هذه الدوامة، تواصل مع أحد الوكلاء أو مع جميع الوكلاء، ثم إذا تم الاتفاق الوعد كتابة العدل. عند كتابة العدل تدفع القيمة لكل بحسبه، سواء الأم، الأخت، الزوجة، أيا كان الوارث. ومن التنبيهات، وهو من أهم التنبيهات،
قبل ما تشتري فيلا تأكد من سلامة المبنى سواء فيلا ولا عمارة. أذكر مثل واقع من الوقائع اللي مرت بنا، عمارة كانت تباع بقيمة مغرية، فرق عن سعر السوق 30% تقريبا. بعد الفحص من قبل المشتري للعقار تبين وجود عيوب ذريعة في المبنى، ولا يمكن استخدام المبنى بالشكل الصحيح، ويحتمل الاضطرار إلى تصحيح المبنى بقيمة تزيد على المليون أو المليون ونصف ريال، وقد لا يمكن التصحيح، فتم إبطال تلك البيعة أو لم يتم الدخول فيها من الأساس. فلذلك انتبه، تحقق من سلامة المبنى، خصوصا الإخوة اللي يشترون البيوت. دائما تقع هذه المشكلة، يستعجل الواحد يبغى ينزل التمويل من البنك ويروح يشتري البيت ثم يتفاجأ بعيوب ليس لها أول ولا آخر. تأكد من الأساسات، تأكد من التمديدات، تأكد من الأبواب، تأكد من سلامة عموم الأمور التي في المنزل. إذا كانت عيوب يسيرة أن تقدر هذا العيب اليسير، إذا كانت عيوب كبيرة توقف وتحقق وراجع أهل الخبرة. هذه جملة من التنبيهات، ولا مانع أن تشاركوني بما لديكم من بعض التنبيهات قبل إتمام أي صفقة عقارية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.